لا خدمة ما يجب. قول اول شيء. أنا اولا يعني بارك الله في اللي خلق هذا الجمعية اللي هي يعني هذه المبادرة ولا هذه الجمعية اللي راح تكرم هذه المعلمين ولا هذه الناس اللي رايحين la retraite، باه تبقى العلاقة، يعني العلاقة ونكون تكون ان شاء الله سنة حميده للمؤسسات كاملين، باه يبقى كاين احترام، كاين اللي يعني نهاية العمل تاعو ماهيش نهاية كنا علاقة متواصلة، علاقة متواصلة ان شاء الله. وراه بكري كانت المؤسسات خرج اخرين ل la retraite وما ديرلهمش حتى réception تاع فنجان ولا وما تغنيه ما تفقروا، فقط هي le geste هذاك، هذاك le geste هذاك يخليه يريح. بارك الله فيكم وبارك الله في الجمعية هذه اللي محمد. الجمعية هذه ان شاء الله توسع حوايج اخرى. امين. تعاون المحتاج واللي ما ان شاء الله، واللي تعود مستمرة ان شاء الله. ابراهيم.